بشارع ديدوش مراد. يحاول موفدنا من هناك معرفة أول رد فعل لرشيد نكاز. نترككم مع هذه الصورة. واش راح تقول لهم رشيد؟ نستناو الدقيقة دوك نحضروا في رحبة. واش راح تقول لهم رشيد؟ صبروا شوية. إذا مشاهدينا، هذه الصور تصلنا على المباشر من شارع ديدوش مراد من أمام الساحة المركزية. ما رانيش باغي باللي تكون الفوضى في الجزائر، راني باغي باللي يكون استقرار ويكون ان شاء الله العقل ويكون الصبر.